الاندومي الحامض. ولا تنسون اللايك والشير سبسكرايب ويلا نبلش. طبعا هاي عندنا 4 ليمونات، كل وحدة راح تحط ليمونتين قدامكم، مو تقولون ما حطيت ليمون وما ادري شنو. هاي هذا المي. عادي نشرب مي بس اللي خالصة أول وما تعقب لان هذا اصلا عقاب. عقاب يعني حامض. كل ثاني إذا ما شفتوا تحدي الاندومي الحار والحامض. خلصت؟ خلصت معتي هاي هذا يعني لازم خلصت؟ هاي بس خلصت. قوية. صح أخذت لي زين عشان كذا دي بقيلي. على جنب. لا طبعا يوم اللي ويا حسونات ليه؟ واحد اثنين ثلاثة. أخذ من الجوال. ما حضرت هاي شيء. واحدة طبعا عادي. لا مو طعم عادي. شوية. هذا شو مي؟ اي لا اللي خلصها اول. شكرا طيب حتشرب. حتشرب. طيبة؟ هي طعمها مو طيب بس ما نشي. كل الحامض يشرب 70,000 والأكثر. وهي يعني متعودة على هذا يعني ما في عليها. طيبة؟ عمالك ما تش؟ اي بسم الله. فيش أوتي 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 ما تجي؟ يلا أوتي. هذا آخر شوية ذكرت لكم شوية الحين المقبض هنا.
قاعدة أحسن. أنصحكم. طيب هذا شربت مي هزيدوا تزيدوا أكثر الحموضة. لا يلا باي. هو شوفنا يا الله انا خلاص اصلا وانت بعد ما تشردوا ما خلصنا. يشوفكم. إذا حبيتوا لا تنسون اللايك وشير وسبسكرايب وباي. انصحكم لا تجربون هاي الاندومي. صح. إذا تحبون الحامض اكلوها بس طعمها قولي باي باي. مثلا سيمالا. قول سيمالا. يلا باي باي. ماما جدو بيبي. قولي اندومي. قولي اندومي. قولي خاشوقة. قولي ليمون. قولي ليمون. يلا اندومي. هاي وخريها هذا يا الاندومي. هاي مامتك احنا حبيناها. ماما كيف ايه أنا أكلت. إيه إحنا كنا. طعمها طيب. يلا باكل كلش طيب. لا أكل كلش طيب. هيا خسارة انا ما باكلها. ما ليش حطيت عليها حامض؟ ما حطيت عليها ليمون. راح عليها ليمون. أول بعد ياكلها ومستمر. واحد حطينا فوق ليمون. خذيتوه الليمون. تو ليمون. ليمون ولا ليمون؟ قول ليمون. طيبة. شنو هذا؟ شيلوه. شيلها بالشباب. طيبة هسه. طيبة. طيب. طيبة.